السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير، أهلًا وسهلًا بكم في حلقة جديدة وقوية من استشارة تصميمات، وحلقة النهارده زي ما أنت شايف الألوان غريبة شوية، لسه بنحاول نوصل لشكل كويس للإستوديو، فدعواتك ولو عندك أي اقتراحات سيبها لي تحت في الكومنتس هاكون ممتن جدًا والله، ولو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس وادعمني بلايك وكومنت ضروري، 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 وعاوزك تركز معايا جدًا، فنجان القهوة التمام ويالّا بينا يا أيها الفنان. والتصميم الأولاني معانا من محمد عادل، ومحمد هنا جاب لنا تصميم صراحة رايق جدًا، جاب لك واحد من الحُجّاج اللي رايحين يعملوا حِج يعني، وراهم الكعبة والناس نَفْسهم هُم رايحين يعملوا حِج مع مشهد بصراحة مختلف وجميل، الألوان بتاعة الbrand وظّفتها بشكل حلو جدًا، طريقة وضعك للtext نَفْسه اللي هو الحِج اللي بنحلم بيه، عجبني أوي بصراحة التقسيمة بتاعة الtext هنا مع للاستفسار ومع على خُطى الرسول صلى الله عليه وسلم، بصراحة التصميم تحفة. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. بدايةً خالص كده وبسم الله الرحمن الرحيم، هو أنا شايف إن معظم المشكلة في الalignment مع تعديل رئيسي مهم جدًا، وهي إن الحُجّاج نَفْسهم لمّا بيروحوا يعملوا حِج ما ينفعش يحطّوا حاجة على شعرهم، فده كده هيكون تعديل بالنسبة لك، وده بالمناسبة تعديل دخل لي قبل كده، فعشان كده أنا عرفتها من خلال التعديل بصراحة. فدي محتاجة إنها تتشال بنفس الAI اللي أنت عملت بيها الmodel يعني مش هتبقى فيها مشكلة خالص. النقطة التانية وهي فكرة الalignment إن أنت لو جينا نعمل دلوقتي rule of thirds بتاعتنا والmargin بتاعتنا، هتلاقي اللوجو نفسه طالع برّه، مع إنك عندك مساحة فاضية هنا ممكن تستغلها مثلًا تحط طيور مثلًا على سبيل المثال، أو إن أنت تستغلها في text ممكن تستغلها في حاجات كتير جدًا صراحة، ومش هاقول لك طلّع الtext اللي تحت لأن هو أنت عملته بشكل حلو، وفي نفس الوقت مثلًا الحِجة اللي بنحلم بيه مش متوسطنة في التصميم نفسه، للاستفسار مش ماشية مع على خُطى الرسول. فالدنيا مش متناسقة مع بعضها، دي نقاط بسيطة بس بصراحة in total التصميم تحفة وجميل جدًا وتسلم إيدك يا محمد. والتصميم اللي بعد كده معانا من إيمان صلاح، وبسم الله ما شاء الله يا إيمان التصميم تحفة، بس كان في نقطة مهمة عايز أنوّه لكل الناس اللي بتتفرج علينا دلوقتي فيها، وهي إن أنت لمّا تيجي ترفع شغلك اتأكد تمامًا، تمامًا إن أنت مسجل اسمك صح، لإن أنت لو مش مسجل اسمك فتصميمك مش هيشارك. إيمان أنتِ كنتِ كاتبة EM فالصراحة التصميم حرام إن هو ما يطلعش في الحلقة بتاعة النهارده، فكنا مضطرين تمامًا إن أنا أدخل أشوف التصميم ده مين اللي رافعه، فكان الموضوع صعب خاصةً لو في أكتر من واحد، فحرفيًا مش هنضيّع وقت على طول هنيجي لاغي التصميم لإن أنتِ ما التزمتيش معانا، بس يعني الناس تركّز معانا كان تقريبًا الحلقة بتاعة النهارده ديّة بس في إيمان هي اللي كانت حاصلة، فنركّز في فكرة إن أنت تسجّل اسمك على التصميم مش كLogo مش لأ، لأ، سجّل اسمك على الfile من برّه، اللي هو بدل مثلًا design كذا، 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 لأ سمّيه مثلًا أنتِ كإيمان سمّيه إيمان صلاح، أنت كأحمد سمّيه أحمد كذا، على طول فاهمني؟ بالنسبة للتصميم اللي قدّامنا بصراحة يا إيمان هو تصميم لذيذ، أنتِ عاملاه على style الflyer أو على style الroll up أو على style أيًا يكن إستايلات المطبوعات أكتر مش style السوشيال ميديا، إحنا كنا قُلنا أو طلبنا إن أنت تعمل تركيز أكتر على الكعبة، فده ما حصلش، أنتِ already عملتِ تصميم ممكن ينطبع بشكل هيكون بشكل لذيذ جدًا، خلّينا برضه بشكل سريع نقول له إيه اللي ممكن يحسّن منه أكتر وأكتر. فبدايةً اللوجو والdrop shadow مخلّيين اللوجو مش واضح، أنتِ عايزة تبيّنيه كان ممكن تبيّنيه بshape زي ما أنتِ بيّنتِ مثلًا الكعبة والمدينة المنورة، كان هيكون أفضل بكتير معاكِ في إن هو يكون واضح معانا. النقطة التانية وإن هي ديّة مش من ألوانهم، فكان ممكن إن إحنا نخلّيها مثلًا باللون البني من ألوان الوسام، فكان هيكون أفضل أو اللون الأسود زي ما برضه بعض الناس راحت لحاجة زي كده. في بكسلة بسيطة في الشيبات، فنركّز إن إحنا نعمل لها upscale على سبيل المثال. نقطة نوعًا ما أخيرة وهي الalign برضه هنا عبر وسائل التواصل الاجتماعي، أنا عارف إن أنتِ عايزة تعملي سهم اقرا ده وبعد كده سهم اقرا ده زي leading lines يعني، بس الأفضل إن أنتِ زي ما أنتِ عملتِ دي كده كُتلة على بعضها، أنا برضه عايز أشوف ديّة كُتلة على بعضها متناسقين في التصميم بتاعنا، بحيث إن هم يكونوا وازنين التصميم بشكل واضح وبشكل حلو، لكن in total التصميم لذيذ بس مش رايح أكتر للسوشيال ميديا، فركّزي في الحتّة ديّة وحاولي تعملي inspiration أكتر، اعملوا search على جوجل حتى مش لازم ياندكس زي ما قُلنا في الحلقة بتاعة الsearch والinspiration ممكن تروح تخش على جوجل اكتب الحِج أو عمرات الحِج أو خُد copy من الreference اللي إحنا عطيناه، اعمل search by image وشوف الناس منزّلة شكلها إيه، وشوف التصميمات التانية شكلها إيه، وابدأ خُد منها reference أكتر، كان هيكون أفضل بكتير.
لكن حقيقي يا إيمان بجد تسلم إيدك والتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من أنيس هازارش، وبصراحة يا أنيس التصميم تحفة، تكوينه عظيم وحاجة كده رائعة، ركّزت لي على الكعبة بشكل حلو جدًا، مع الtypography اللي موجود ورا على شكل circle مع الtext اللي في النُص، فعاملين زي برضه leading lines على الtext بتركيز حلو، مع الحُجّاج اللي بيمشوا، لأن أنا شُفت الصورة الأصلية بتاعتها بجد، بجد تسلم إيدك التصميم تحفة. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. بدايةً كده الtypography أعتقد إن أنت كان عندك أحسن، أنت كان ممكن تطلّع كلمة حِجْ مثلًا ديّة بشكل أحسن. طيب أنت مش عارف تكتبها بشكل حلو وأنت بصراحة اجتهدت فيها، أنا لاحظت إن أنت عامل drop shadow هنا وعامل شغل أو أنت عاملها بالbrush يعني وبالselection وبتاع، شغل لذيذ جدًا، بس أنت ممكن تروح تسيرش على جوجل على كلمة حِج، اكتب مثلًا الحِج أو حِج typography جنبها، هيطلع لك ناس already كانت كاتبة كلمة الحِج بشكل حلو، فخُدها فرّغها واستخدمها عندك في التصميم مثلًا على سبيل المثال. النقطة التانية برضه الفونتات اللي هنا مش أحسن حاجة إن أنت تستخدمها، كان ممكن تدخل على الpage بتاعتهم وتشوفهم بيكتبوها إزاي وتبدأ عن طريقها إن أنت تاخدها وتوظّفها عندك في التصميم، كانت هتكون أفضل بكتير. نقطة بقى أو نقطتين أُخَر بقى خالص، وهي فكرة اللون الأزرق مش من ألوانهم، طب ما السما لونها أزرق يا أبو حميد، بس إحنا هنا بنعمل design دعائي، إحنا مش بنعمل realism، إحنا مش بنعمل حاجة حقيقية، بنحاول نقرّب للتفاصيل الفيزيائية الطبيعية بتاعتنا بس في نفس الوقت بنحاول نطلّع حاجة شكلها كويسة professional وفي نفس الوقت بألوان الbrand. طيب أنت عايزها بألوان الbrand إزاي؟ هتعمل coloring للbackground باللون بتاعهم هم اللي موجود في اللوجو أصلًا ذات نفسه، فكان هيدّي لك الشكل اللي أنا باتكلم عليه حرفيًا دلوقتي. لكن in total بجد التصميم اللي أنت عملته جميل. بُص في حتة الretouch اللي أنت أسستها هنا، فالtexture اللي موجود ده أنا عارف إن هو موجود على الكعبة بنفسها، لأن أنا شُفت الصورة الأصلية، بس أنت عملت contrast عالي أوي، أوي، أوي ما بين إن أنت مغمّق الجنب ده بطريقة over مودّيها للأسود، ومفتّح هنا مودّيها للأزرق مع textures مختلفة، فحسستني إن الكعبة فيها حاجة غلط، لكن ده صورتها الحقيقية. طيب أنت محتاج إيه، فتّح الجنب ده شوية صغيّرين وغمّق الجنب ده سِنّة صغيّرة أو اطفيه سِنّة صغيّرة، فهتحسّسني إن هي فعلًا متكاملة ومكمّلة بعضها. آخر حاجة خالص اللوجو نَفْسه طالع برّه الmargin بتاعتنا، إحنا قُلنا الmargin في المقاس الطولي دوّة اللي هو 1350 في 10 80، الmargin بتاعتهم تكون 45، فابدأ نزّل اللوجو أكتر ناحية جوّه التصميم، هتكون أفضل وأفضل، لكن in total التصميم بتاعك لذيذ جدًا، جدًا يا أنيس، والتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من أحمد علاء الدين، وأحمد هنا راح عمل لك ألوان بقى وglue وبتاع وعامل شغل جامد جدًا مع الback view بتاع المُصلّي اللي قاعد قدّام الكعبة، ويقول لك بقى الحِج اللي بنحلم بيه على خُطى الرسول بشكل جامد كده. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر يا أبو حميد. بدايةً كده وبسم الله الرحمن الرحيم، ديّة مش الكعبة، لأ طب ما الكعبة قدّامك يا أبو حميد، دي AI، والAI بيحاول يوصل لشكل تصوُّري للكعبة، لكن ما بيطلّعهاش هي. طيب إيه الحل دلوقتي؟ إن أنت كنت تجيب الكعبة الحقيقية وتستخدمها في التصميم، لإن بُص كده هتلاقي باين أوي إن الtextures ديّة كلّها fake، مش مضبوطة ومش حقيقية ومش الكعبة حرفيًا، وفي حاجات أصلًا طالعة لقدّام وحاجات داخلة لورا، في حاجات غريبة حاصلة already في الكعبة. رجاءً، رجاءً، رجاءً يا شباب عشان بعد كده ما نلغيش الAI خالص من التحديات، استخدموا الAI بشكل مضبوط، بشكل يكون متوافق مع التصميم اللي أنت شايفه قدّامك واللي أنت بتعمله قدّامك. فدي مش الكعبة، دي طبعًا أول مشكلة قدّامنا. النقطة التانية السما نفسها باين أوي إن هي يعني تقيلة شوية في التصميم، أنت لو كنت عملتها مثلًا كcolor وgrade كده كان هيكون شكلها أفضل بكتير من إن أنت تجيب مثلًا صورة أو إنها تكون generated مثلًا أو إن أنت تعملها بأي شكل من الأشكال اللي إحنا شايفينه ده، كان هيطلع بشكل أحسن، أو لو حتى جبت سما حقيقية ليلية كانت هتكون شكلها أفضل بكتير من إن أنت تحط سما زي ديّة. نقطة مهمة جدًا برضه معانا ونختم بآخر حاجة بعدها على طول، وهي إن أنت اتعاملت في الحِج اللي بنحلم بيه مع الكعبة على إن هي product، اللي هو أنت هتلِف حوالين الكعبة وحاطط على خُطى الرسول موازية للكعبة، فأنت بتتعامل إن الكعبة دي product، الكعبة ديّة ليها مكانة عند كل مسلم، فما ينفعش إن إحنا نتعامل معاها بالشكل اللي قدّامنا ده. كان المفروض إن إحنا عندنا مساحات حلوة أوي، أوي قدّام، كان ممكن نكتب هنا براحتنا زي ما إحنا عايزين وناخد راحتنا أوي في الtypography، كان هيكون شكله أفضل بكتير إن إحنا نأثّر على الكعبة. برضه في حاجات غريبة طالعة هنا، تقريبًا دي الكعبة نفسها بس vector، ما فهمتش برضه فكرة استخدامها أوي، فكان ممكن نطلّعها بشكل أفضل من كده. وآخر حاجة معايا خالص برضه في التصميم بتاعنا، وهي فكرة إن الألوان اللي في الbackground ديّة مش ألوان الوسام للسياحة، فكنا ممكن إن إحنا نضيفوا ألوانهم،
كان هيكون شكلها أفضل وأفضل، لكن in total التصميم لذيذ جدًا، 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 وتسلم إيدك يا أبو حميد. والتصميم اللي بعد كده معانا من أحمد عماد، وأحمد هنا جاب لنا تصميم رايق بألوان هادية والدنيا ظريفة جدًا، حط الكعبة بشكل مركزي في نُص التصميم، وكتب الحِج اللي بنحلم بيه ناقص بس لام هنا يا أبو حميد، وعلى خُطى الرسول صلى الله عليه وسلم. بشكل سريع خلّينا نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر، وبصراحة التصميم هادي وعاجبني ده جدًا فيه، لكن الكعبة كان ممكن تبان أكتر من كده، إن أنا حاسس إن في gradient سودا كده على الكعبة من تحت، مخلّية كل الجزء ده زي ما هو، والدنيا باينة واضحة فوق في الكعبة، لكن الأحسن في retouching لحاجة زي كده، إن إحنا نشِد كده من هنا، يكون الجزء ده زي بعضه، والجزء ده مثلًا منوّر، بناءً على الإضاءة اللي موجودة في التصميم بتاعنا. برضه فكرة إن الكعبة ممطوطة أوي في الجنب ده كده، وهنا ماشية يعني نوعًا ما تعدّي، لكن هنا في مَطّة بزيادة أوي محتاجة إن هي برضه تتضبّط، بحيث إن هي تكون داخلة لجوّه شوية، فتكون متّزنة أكتر في التصميم. كان ممكن نطلّع الكعبة لفوق شوية، مع إن إحنا نزوّد الجزء اللي تحت ده من الكعبة أو من الأرض بتاعة الكعبة، كان هيكون أفضل بكتير. نقطتين أُخَر خالص، كان ممكن نستغنى عن الshape اللي فوق ده، هو ده بس وظيفته إن هو يدّي زي إيه، كإنّك شادد خط تحت على خُطى الرسول صلى الله عليه وسلم، فكان هيكون أفضل إن إحنا نشيل دي خالص ونخلّي الحِج اللي على سطرين مع بنحلم بيه، تمام، وناخدوه مثلًا ككتلة لوحدها تكون هنا في التصميم بتاعنا، نكبّر سِنّة لوجو الوسام للسياحة ونعمله له shape من ورا، كان هيكون أفضل بكتير. مع تطليعك للكلام ده كان ممكن تدّي contrast مع الbackground أو الtextures اللي ورا ديّة تبان أكتر من الحتّة اللي فوق، كان هيكون شكلها برضه أحسن وأحسن، لكن in total حرفيًا التصميم بتاعك لذيذ جدًا، جدًا يا أبو حميد وتسلم إيدك يا صديقي. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد جمعة، ومحمد هنا راح جاب لك التصميم سياحي أكتر ناحية اللي هو إيه، الحِج اللي بنحلم بيه على خُطى الرسول صلى الله عليه وسلم، وجاب الكعبة جوّه شباك طيارة على شكل شنطة سفر وطالعة من فوق طيارة. بصراحة أنت عامل شغل جامد جدًا، في مجهود رهيب، تسلم إيدك عليه. بس أنا عندي مشكلة صغيرة خالص، وهي فكرة أنت عملت تِمب جاهز ينفع لأي حاجة بعد كده، يعني مثلًا على سبيل المثال لو غيّرنا الtypography وحطينا هنا صورة شرم الشيخ، فحرفيًا أنت حوّلت التصميم كلّه لرحلة شرم، فاهمني؟ على العكس إن إحنا طلبنا في الbrief إن إحنا نركّز أكتر على الكعبة، وإن الكعبة تكون واضحة في التصميم. هتقول لي طب ما أنا عامل framing أهو يا أبو حميد أهوّة والكعبة واضحة، أنا باتكلّم على فكرة التصميم كtotal، إن الكعبة تكون واخدة جزء كبير من التصميم، وتكتب بقى براحتك على التصميم من قدّام. دي كانت الحاجة اللي أنا كنت منتظرها بصراحة أكتر. لكن الصراحة التصميم اللي قدّامنا لذيذ، الإضاءات أنت معتمدها إنها من هنا ناعمة، فالمفروض كنت تدّيني الshadows نفسها برضه ناعمة في الاتجاه ده. لاحظت إن في لون أزرق موجود في الشباك، كان ممكن تشيفته بمنتهى السهولة بالhue and saturation مثلًا على سبيل المثال، كانت هتضبط معاك أكتر وأكتر، plus إن الطيارة عليها shadows تقيلة واضحة جدًا، على العكس تمامًا ما فيش هنا shadows واضحة، فكان ممكن نهتم بيها أكتر من كده. الshadows بتاعة العَجَل لذيذة بصراحة، عاجباني، بس مش مناسبة لإن الإضاءة نازلة من هنا، فما فيش المفروض shadow هيكون هنا ولا ورا من هنا، بالعكس الshadows كلّها هتكون رايحة في الاتجاه ده، ناعمة كده وخفيفة وهادية، كانت هتكون أفضل بكتير. آخر حاجة خالص الlayout بتاعنا برضه في التصميم، هو تصميمات السياحة غالبًا بتكون عبارة عن layout أكتر مع الvisual اللي أنت بتكون بانيه يعني، فكنا محتاجين ندخل أكتر الوسام للسياحة الرحلة الروحانية مع إنها مش مطلوبة أوي يعني، وfor more information كانت ممكن تدخل جوّه في التصميم بتاعك، وأخيرًا تكبّر اللوجو شوية عشان اللوجو مش واضح في التصميم. وطَب لو كبّرته الدنيا هتتزحم، ممكن تخش بالحِج اللي بنحلم بيه يكون في الجزء ده من التصميم، أو إن أنت تنزّل الحِج اللي بنحلم بيه وتخلّي اللوجو موجود فوق في التصميم، كان برضه هيضبط معاك أكتر وأكتر، ومع شوية بقى textures كده في الخلفية إسلامية Islamic pattern مثلًا أو حاجة زي كده، كانت هتدّي لك شكل أفضل وأفضل، لكن in total التصميم لذيذ جدًا، جدًا يا مُحمد. تسلم إيدك يا صديقي. أدي بادئ كرنب زبادي شالوا وحطّوا كل عليه دقيقة ضفدعة عِد 4 1 2 3 4. والتصميم اللي بعد كده معانا من مازن سليم، ومازن هنا راح عمل لك الصراحة تصميم يعني layout لذيذ، تصميم نَفْسه متوازن، شكله حلو جدًا ومضبوط نوعًا ما. خلّينا بشكل سريع نقول له إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. بدايةً كده والصورة ديّة AI كده قدّامنا، طيب الكعبة مضبوطة يا أبو حميد، بصراحة الكعبة الAI ضبطها، يعني ما كانتش أصلًا هي صورة حسّيتها حقيقية بصراحة. لكن اللي كشف الAI إن هو ما ضبطش حجر إسماعيل من قدّام، لإن ده ما فيش الحتّة دي مش موجودة، برضه نفس النظام إيه الجزء ده تحس إن في خيمة رمضانية موجودة تحت، فلأ ده مش دي مش الكعبة بتاعتنا، فمحتاجين إحنا نستخدم صورة حقيقية. على فكرة بجد صور الكعبة مغرقة النت، يعني يا جدعان سهّلوا على نفسكم الموضوع بسيط.
خُد صورة موجودة عادي جدًا وابدأ اشتغل عليها، ابدأ غيّر السما، ابدأ اعمل فيها شغل بسيط، هيكون الموضوع سهل وبسيط وسلس جدًا معاك. النقطة التانية وهي فكرة الhierarchy في التصميم. طيب الhierarchy في التصميم يعني إيه؟ يعني أنت عايزني أشوف إيه الأول ثم إيه، ثم إيه. فأنا أول حاجة عينيّا جات عليها الصراحة الكعبة، الله ينوّر عليك، وده كان مطلوب جدًا في التصميم بتاعنا. طيب وبعدين؟ كُتلة الجزء ده، زي كُتلة الجزء ده، زي كُتلة الجزء ده والجزء ده، كُلّه شبه بعضه. طب أنت عايزني أقرا إيه الأول ثم إيه؟ أنا عايزك تخلّيني أقرا الحِج اللي بنحلم بيه الأول، فبناءً عليه هنصغّر اللوجو شوية، كده بإيه، بالراحة وبالعقل والموضوع بسيط جدًا. طيب بعدين عايز أقرا على خُطى الرسول، أنت حطيتك hashtag وبصراحة أنا ما طلبتش منّك hashtag، يعني الhashtag ده بينطلب، بينطلب، لكن أنا ما طلبتش إن أنت تحط hashtag في التصميم بتاعك، فكان ممكن تضيف على خُطى الرسول تحتها، كان هيكون شكلها أفضل. طب ما اللوجو كده هيزحم الدنيا، فكان ممكن ناخد الكتلة دي نطلّعها لفوق سِنّة، وناخد الوسام للسياحة نحطه يا تحت هنا يا تحت هنا، وبما إن اللوجو فيه إنجليزي وعربي فمش هتفرق، والناحية التانية رقم، بس الموضوع هيكون بسيط جدًا، لكن أنت التصميم لذيذ جدًا، جدًا يا مازن، وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من صديقنا محمد العيوني، ومحمد هنا عمل لنا تصميم برضه رايق، راح لشباك الطيارة، وجاب الكعبة أو صورة من الصور الموجودة على النت حطها جوّه التصميم، مع الحِج اللي بنحلم بيه على خُطى الرسول صلى الله عليه وسلم، ولوجو الوسام للسياحة اللي هو تقريبًا عدّل عليه أو عمل rebranding للموضوع. تسلم إيدك يا محمد، خلّينا بشكل سريع نقول له إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر، وبدايةً كده وبسم الله الرحمن الرحيم، فين الفوكس اللي على الكعبة؟ مش موجود، الكعبة صغيّرة واللي باين برج الساعة، أنا مش مطلوب منّي برج الساعة على قد ما مطلوب منّي صورة الكعبة. فإذا يعني هو نفس قصة برضه إن إحنا رُحنا برضه لdesign سياحي أكتر، ممكن أحُط أي صورة هنا وهيمشّي التصميم، لأ برضه محتاجين الصورة تكون واضحة والموضوع يكون hard sell أكتر إن أنت تعالَ ادخل معانا في حجز حِجّك من عندنا يعني. فبشكل سريع كان عندي اقتراحات ظريفة ليك إن أنت تحسّن من التصميم أكتر وأكتر عن طريق إن أنت تخفِّف سِنّة صغيرة خالص الtextures اللي برّه، لإن هي واضحة وتقيلة في التصميم، سِنّة صغيرة، لإن أنت لو خفِّفتها جامد التصميم هيبوظ، فسِنّة اللي هو إيه، سِنّة حرفيًا بالسنس بتاعك كده، اللوجو بتاعنا يطلع فوق اللوجو أو الصورة بتاعة الكعبة بالشباك يطلع لفوق سِنّة صغيرة كمان معاها، والحِج اللي بنحلم بيه على خُطى الرسول تكون تحت، فالهيراركي هتكون أضبط معانا في التصميم، لكن in total التصميم لذيذ. آخر حاجة برضه خالص وهي لاحظت إن في ألوان زرقا في الصورة من برّه، وإحنا ألواننا رايحة ناحية الألوان الحارة اللي هي الأورنج والأسود، فكان ممكن نخلّي الألوان نفسها تكون رايحة أكتر للأصفر، أو رايحة أكتر للأورنج اللي هو موجود أصلًا أنت استخدمته هنا، كان هيكون أفضل، لكن حقيقي بجد التصميم لذيذ جدًا، تسلم إيدك يا محمد. وبس كده يا صديقي وصلنا لنهاية الحلقة، لو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعّل زر الجرس ودعمني بلايك وكومنت ضروري جدًا، جدًا، ضروري بجد محتاجة اللايك والكومنت، وخلّيني ما اطوّلش عليك أكتر من كده ونقول لك مين اللي كسب معانا النهارده في الحلقة رقم 12 من السيزون التاني من استشارة التصميم، ويكسب معانا بالمركز التالت شخص عامل لنا تصميم فيه ألوان وحركة كده وشغل جامد جدًا، جدًا، ووصف لنا الAI بشكل ما ويفوز معانا بالمركز التالت أحمد علاء الدين. ألف مليون مبروك يا أبو حميد، بجد بجد شابوه ليك وبالتوفيق ليك في الحلقات الجاية، عملت لنا شغل محترم جدًا، جدًا النهارده. ونيجي للمركز التاني والشخص اللي بينافس على المركز الأول بس مش بتضبط معاه، وحقيقي بجد بجد عامل لنا تصميم هادي كده وظريف وألوانه تشد كده حاجة كده روعة بسم الله ما شاء الله، ويفوز معانا بالمركز التاني أحمد عماد. ألف مليون مبروك يا أبو حميد، بجد التصميم تحفة، تحفة، تحفة. وهادي كده وحاجة كده ما شاء الله، بجد بجد شابوه ليك، ومستني منك تحدياتك اللي جايه وان انت تدخل ان شاء الله على المركز الاول وتتمسك بيه. ونيجي للمركز الاول والشخص اللي قفل لك التحدي النهارده وقال لك ان الحلقه رقم 12 من السيزون الثاني من استشاره التصميمات انا اللي اخدتها وانا اللي قفلت على الدنيا دي كلها، والحلقه دي بتاعتي انا لوحدي. بصراحه يعني ابدعت جدا جدا جدا، وبصراحه التصميم بتاعك تحفه وعملت شغل جامد جدا فيه. ويفوز معانا بالمركز الأول وللمرّة التانية على السيزون التاني من استشارة التصميمات محمد عادل. ألف مليون مبروك يا محمد، بجد تصميمك كان تحفة جدًا، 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 حبيته. والتصميم بصراحة تحسّه كده official، حاجة كده محترمة أوي وفيها مجهود وشغل، يعني حاجة professional أوي، بجد تسلم إيدك. وحاول تحافظ على المركز الأول يا صديقي، أنت قدّها وأنا واثق فيك. بس كده يا صديقي وصلنا لنهاية الحلقة، لو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعّل زر الجرس، وضروري بجد محتاج كومنتاتكم يا شباب، سيب كومنت حتى لو بreact، أنا عارف إن أنت ما بتسيبش كومنتات عادةً على كل الفيديوهات، بس يعني إيه react كده في الكومنتس، والله هاكون مبسوط جدًا عشان الحلقة تطلع أكتر وأكتر. ولو محتاج أي حاجة تسألني فيها سيبها لي تحت في الكومنتس، أو ادخل معانا على الcommunity بتاعنا على الDiscord على التليجرام.
على الفيسبوك، على كل اللينكات هتلاقيها تحت في الdescription، واشوفك على خير الحلقة الجاية.